لتش قدي تبهال قوالن ستيتي خاب سعود عرب حجون تشلي مالا اتي ذهبنا يو تشالنج بزقبا فتسيما 367 لايك بمركب قداميتن وصيا 10,000 تشلي مالا 5 تريقو زلخم مالتي እንደገና ኻ ተመሳጊናኻ ወዲና ለና ሕጂ ኣብ ዝቕጽል ግን ዝሽለም ሰብ እንታይ ዓይነት ሰብ መሲልኩም ኣብ ዝቕጽል ዝሽለም ሰብ ናይ መጀመርታ ዓሚልካ እንታይ ይመስል መንሽሙ ሽሙ ተረሲዕኻ ይሕራይ እንታይ ይመስል ናይ ክንደይ ቅርሽኸ ዓዲግልካ ትዛዓደገልካ ነገር ናይ ክንደይ ቅርሽ ሽዑ እንታይ ተሰሚዒካ حجيخ أبي ناي قد لك أبي من تاي درجة بتسحخ 4 تنحطوتات ناي مجمرت عميلك انتاي يمثل ويكا منشمو ناي كندي قرشي عديقلك تشوط نجر مالتيو حجيخ انت عينتي وتالك تحنت انت نيرا انتاي تسمعي كم سعد دقلك زين 4 تاريخ يوتكم صحفو تخيلكم مسئلكم تخونخا نخال سب انتانك مهرالنا مالتيو حجي ازغزا ناي انتربرنرات يونايتوم كعوتو زدلي حيالات سبات جيغانو بقى نروسهم كوينوم نعالم كقيروا زخولو نروسهم كوينوم نحزبي يخيرو زخولو سبات ناي كومومي حجي ابزي بقى كلا زحمملو ناي كمزي ناي بيت ክርስቲያን ناي ገለ አይትቦሉ ምክንያቱ ኮሙ ዝሰርሑ خالوت አሉ በዓል አዶኒ አሉ በዓል ዓውቸዲ ገለ ዝባል ቆልዓሎ ከምዚታት ዝሰርሑ ብዙሓት አሉ نواتهم كتكيدو تخول يخم أبزي حج انت نايتهم صعرامات سبات ببيزنس اندا صعارو كلووتو زدلي سبات سان حجازي بقى خستاي زخونو بعقمنا نحجز بعقمنا عقمي يبلنا نقم بعقمنا توم عقم زولكم فلووراتنا ون بخمو انت تحجزو صبوي مغنياتو لومي نزي 5 عين السب تحجز كاي صباح نشح سبات يزتقم صباح نايش حسابات يوتي زغير يسكم من لهم نايش حساباتي زغير هيوت مالتي سلازي انا نو عليسي اوف كورس انا حجي ود دخاي بزح حساب خمي غيركا ود دخات تبل قال ابوخا اب امريكا اندا تقمط كم زدو قال يبل يسب عجي ابوي كند عدمي يزخون ولا اب امريكا انت تقمط نولاديتي نداي معبي يقول عيلو $100 سديد الله يفلطني سلاز ود دخه ولا حنت خستاي سو منالبات نعخا هافتام كوين سمعك زلو انا كن ود دخه انا سي ننفاس تقالعي زعبخ قلعه ادي بقى رخيباز سانتيا حجي خافت رخيباز سانوتو نغرات قال ترينيا إذا جزاناتي نيرو أبس مرة ترينيا كمزي نيرن خمزي حنت بقى زركوب كلها مكينة نيراتا تا مكينة خا قول عخل خود 10 تدي ودشعة عمت كل خو تشات أخو لا سلز الذكرى جن أبتو زبالة دخنتي نعبينا بدحريو حجي كم زهافتا ما تزموسلو جنا خا دخاتات يوم صدراي حجي بفلا أبويك وكاس زولو خمزيوم عينات أبوتات أمدرخ الرأيو خابزي بلوم أبوتاتيو ناتي أبو أبجت مدرسي كمزيوم عينة أبوتات كرايو زي بلوم أبو يزلني أديجن جيجنا يخور عليه كل جزيخا وعلتها خا يرسعونه حجي انت ياخذ لكم دليل قدمي قدمي قال عامتات كبيت كسارة قاتي مني أبي توبيا وصا خوينا مالتي كبيت كسارة قاتي منسي حدقا قاتي مني حجي بقى نعو نخعري له قال بزح فتينة مودات عددات ጭንቀትን ገለን ኮይኑ ሆስፒታል 3 ወርሕ ገለ ደቂሰ ነይራ بدحريو بقى لعل عقمي مسكونني بقدمون ኣብ አዲስ አበባ ጽቡቅ ቢዝነስ እንዳሰራሕኩስ ንምንታይ ገዲፈ ንዑ ዝብል ሐሳብ ይመጽኒ ስለዚህ አዲስ አበባ ክምለሳለኒ ዊዝ ዜሮ ካሽ በቃ ወልሐንት ገንዘብ አይነበረንን ክምለስ ነርኒ ተመሊሰን አዲስ አበባ ክምለስ ኮለኹ ካብ ኤርፖርት ክወጽ ኮለኹስ በቃ ኣብ ጁባይሲ ናይ ኢትዮጵያ ብር የዝብለኩም ዘለኹ 1500 ብር ያኔራትኒ ሕጂ ሰለስተ ሰባት ቃላት ዮም ላይ ነሮም አቦይ ቃላት ላይ ነሩ በቃ ደሃን
ኣብ ሆስፒታል كله خزقال عس قال نجر كي جبر كله خيموتي لي مثلني $30,000 كسدل كي بيزنس كاتجمرا قال قليل نيرو قالوا عاصفو اي سددلين سديد ليون اب هيوت مولو ايفلطني لعراي حدا خا نيرو اسخا زيان كحجزكاي حنت ماكينه لا سينوتراك بقى 6 ورحي سرحلامو تي خاو زرخبكاي ገንዘብ نعخا وسدو مبغس بيزنس خونكا يزبلنون قالوا عاصفو قال دحن سالساي يترفني ثلاث يوم قالوا معاصفو بدحريو بقى اماراتي نبرن انت ناي موداتا خغبرا زنبرتن اماراتي تقوصيركا مسرح تقوصيركا مسرح بلكم كلكم مينوالي تقوصير سرح حافيره اب اديس ابا خيسرحسي بز بعل دريدا وقال خيدي بقى سغيل كان نستوسن غزي بقى نخحسب مالتي بدحرزي نبوز حسابات مبغس بيزنس انت خونن قالي حاتم نيره مبغس بيزنس لسام كي خيده نيره بقى مبزحتي مبغس بيزنس كليوم نبقى ذهبن سباي نبرن بجاهم بقى مبال جميره دحري تسفا قريصه بقى اكسبيرينس علني تمكرو لني بتمكرو يكبغس خيله بقى نيشت لي سرح بيلنا يقولبت سرح دي قليله اغاطامي بزح تمكرو سلازنبرني 3 ورحي صنحكم نا بيزنس عالم نخملس مالتيو اجي 3 ورحي صنحكم نا بيزنس عالم تمليسه ግን انت زحغزن دس بلنا اقاراጭ مخونه نيرو دحراي كافتم حغزن زبولكم سبات قلمله دحري 5 عامت قال ريني مصي قال مخاين قال اطريخ ستاي كوينه دحراي بوا انتي وان كدابز درجه بصيحه قاليلني ديما بغس بيزنس يزدل نيره خندي دي زدلكا شعلا دي $6,000 قاليلو بوا نيرن اندي ما هبكو هاندو قال لكاتسب اجي كبيديو مسكونه دحن صقم يلن سان مبغسي كرتتي له مبغس زهبن سبسينا مالتي عجب ساعات زي 26 ديوم قال زخونو مساي سور حسابات الله ناتي هيوت قيرسن ايزوم كالوت هيوت كا يغيرالخو كلتخا يمهرنا لخو مالتي مساي سرحه حجي حدا سب مبغس يلو حجزن نيرو انت زخون حجي زناتي حاغوس نسون متحغوسو نيرو نسون معري متحغوسو نيرو انو خاي بغيسو يغليلو متحغوسو نيرو ግን አይኮነለይን ስለዚህ ተቃንዛ ፎልጤ ናይ መበገሲ ዘሎ ቃንዛ አጸቢቀ ፎልጤ ሓደ ሰብ ክብገስ ኮሎ ኣብ ቢዝነስ ሞኻ ወድድኻ ከምዝ ኸማይ ዝሕግዞ ሰብ ዘይብሉ ክብገስ ኮሎ ኣብ ቢዝነስ ዘጋጥሞ ብድሆታት አጸቢቀ ፈልጤ ተቃንዛ ሳጸቢቀ ፎልጤ السب ز مستغيره 26 ገለ ሰራሕተኛ አይኮነን አሽሓት ሰራሕተኛታት ክቆጽሩ ህይወቶም ክቀይረሎሚ ስለዚህ ሕገዝ ዘሎ ሰብ ንኸምዛ ዓይነት ሰብ ማለት እዩ ካለኻ እንታይ መወዳታ ክብል ደለይ ዘለኹ ዘናይ ስዑዲ በቃ ተሽካዓና ኣለኽን እንታይና ንገብረክን አይፈልጥኔ ክስታይ ሕጂ ኣብዚ ዝሓለፈ 28 መዓልቲ 2.5 ሚሊዮን ሰባት ይምርየሞ ነዚ ቪዲዮታተይ بتاعم حقوسيخا كلتنات انا خمزي تصبخ نيره اكچوالي ግን ካው 30% ኣብ سعود ዘለው እዮም which is ከባቢ 750 ሺህ ኣለኹም ኣብ سعود مش ማ 13000 ፎሎወርስ ጥራሕጂ ክሕዝ ንዓኻትኩም እስኻትኩም ተኣኽሉ እንዳራኹም ንጽቦ ኣይኮነን ፎሎ ግበር ላይ ተዋሓደ 600 ሺህ ገለ ጽሑኒ እዚ እንታይ ዩቲዩብ ካ ከፊት ኣለኹ ዩቲዩብ ካ በቃ ብፍላይ سعود ዘለኹም እስኹም ይኹም ቀንደ ክስታይ ትገብሩ ዘለኹም 100 ሺህ ሓብጽሕ ላይ شو انا 200 ሺህ 300 ሺህ ክሽልም ክጅመር በቃ እንደዳእቲኹም ላይ ሕጂ ዛ ሽልማት እዚያ ክንደይና ክንገብራ ናይ ትመዘላ ሰሙን የታባቱ 15 ነጥዋ በቃ 15 ሺህ ክሽልም ብዙሕ ላይክ ንዝረኸበ ሰብ ማለት እዩ ያቀኔለ ሓውኹም አሌክሳንደር ቻው